التافهين مش بيتعبوا في تفاهتهم؟ لا طبعا، كتير من التافهين وبيقدموا محتوى تافه تحت ستار الكوميديا بيتعبوا جامد في المحتوى اللي بيقدموه. يعني مثلا واحد يمثل لك كذا شخصيه في فيديو واحد ويكتب لك نص ويحط لك فيه كام افيه ويضحكك ويرجع يمنتج وينشره. ده انسان بيتعب، بس بيتعب في الولا حاجه، حقق ملايين المشاهدات وكسب ملايين. دي يعني رسالته في الحياه. لما الناس تذكره يقول لك المرحوم كان تافه، ده غير اصلا انه بيزود في جهل المجتمع. طب ليه يا ابني؟ دول كلهم كام يوم وهتودع. ليه ما تسيبش اثر كويس ليك؟ وانت كمستهلك للمحتوى ده ليه تضيع وقتك وعمرك في حاجه زي كده؟ بعيدا اني متاكد انك عارف انك هتتسئل عن الوقت ده، بس ليه ما تفوقش من الغيبوبه اللي انت فيها دي؟ بص، مش معنى كلامي انك تكون جد طول حياتك. سبحان الله، الاسلام من جماله بيشجع على انك تدخل الفرحه والسرور على قلب غيرك. مش بس كده، لا كمان بيخليك تساب عليها. بس كمان الاسلام حذر من الرويبضه وهم التافهين. فخليك دايما مرح واوعى تكون تافه.